ولد المعتمد أبو القاسم محمد بن عباد سنة 1041 ميلادية في مدينة باجة جنوب البرتغال. عرف السياسة والحرب في سن صغيرة، حيث أوكل إليه أبوه المعتضد بن عباد إمارة مدينة ويلبا، وعينه قائدا للجيوش وكلفه بالكثير من المهمات الصعبة. ولما توفي والده كان واليا على مدينة شلب أقصى جنوب البرتغال، لقب بذي الوزارتين، واجتمع فيه من ميراث أجداده الدهاء والحكمة والرغبة في السلطة. قاد المعتمد بن عباد قطعة مهمة من جيش المسلمين خلال معركة الزلاق عام 1086 للميلاد ضد ألفونسو ملك قشتالة. لقد أوتي ابن عباد حظا وافرا من الأدب وقدرة عالية في نظم الشعر، جمعته قصة حب بجارية أندلسية تدعى اعتماد الرميكية. إنه هيام وحب بلغ مبلغه جعل منه يشتق لقبه الملكي من اسم زوجته اعتماد. حب اعتماد في الجوانح ساكن، للقلب ضاق به ولا هو راحل. نفاه يوسف بن تاشفين في أغمات رفق زوجته وأبنائه، فذاق غصص المهانة والذلة مودعا بذلك حياة البدخ والخدم. توفي ابن عباد أسيرا بأغمات نواحي مراكش عام 1095 ميلادية،